صباح النور، صباح الخير أحبابي، صباح النشاط والحيوية والطاقة الإيجابية. صباح النشاط والحيوية أحبابي. كنتمنى لكم une très bonne journée. جبت لكم صور ديال الطبيعة فري من البادية المغربية. دوماج والله إلا هاد كورونا حبست علينا ما نمشيو للبادية لا والو، ولكن الحمد لله نشوفهم في التصاور. تمتعوا معايا، صباحكم مبروك. قالوا لنا الزمان أحبابي، تلاتة يولدوا الهم، قلت الدرهم، والضيف اللي ما يعلم، واللي بدراعو وما يخدم. ايوي احبابي، وبصح الكلام ديالنا الزمان فيه حكمه وفيه معنى، بيان سور اللي تيفهم خدموا معايا دماغاتكم. الله يجازيكم بخير، هذا كلام زوين نبغوا نسمعوه ونبغوا نستافدوا منه، وانا كنتقاسموا معكم بدور. ايوي احبابي، وقال لك ثلاثة يردوا الشيب شباب: مرا صالحة فيها الكرم والصواب، عوين الخوت والصحاب، والشكارة عامرة بلا حساب. راه عمرتك كله ما تشوف الدلام ويامتي. ايوي كلامهم صحيح وعلى صواب. بيان سور المرأة الصالحة اللي كتعرف الكرم والصواب، كل شي بغيها وكل شي يحبها وكل شي يشكرها، وبطبيعة الحال العوين حتى شي حد ما كرهو لا من الخوت ولا من الصحاب، والشكارة عامرة بلا حساب. هذيك راه خاصاني وخاصكم حتى نتوما حبابي. الله يفرج علينا كاملين، والله يرزقنا من وسعه يا رب، من خيره وفضله وإحسانه يا رب، وليه لا يحرمنا لا من نعيم الدنيا ولا من نعيم الآخرة يا رب. لا شوفوا الدكانيات وكي الحوريات امامتي. الصراحة بيني وبينكم الجلسة مع الناس الكبار نزاهة، وسيرتو الناس اللي كيكونوا عندهم الحكمة وعندهم الكلام الموزون وعندهم القصص اللي يعاودوا لك. ما حدك جالس معاهم وانت ما كتسناش امتى تسالي هذيك الجلسة معاهم، تالمون كتكون زوينه وتتكون كتاخذ منها معلومات. لهلا يخطينا الناس الكبار اللي عندنا في العائله ولا في اي بلاصه، كنشوفوا فيهم البركه، تنشوفوا فيهم التقاليد ديالنا، تنشوفوا فيهم الاصاله، كنشوفوا فيهم البراءه اللي كانت شحال هادي وما بقاتش، ولينا توحشناها للاسف. وبهذا احبابي تنقول لكم نهاركم مبروك، في امان الله. خليت لكم الراحه، كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا احسن 3 دقائق في هذا الصباح هذا. كنتمنى لكم ان تري بون جورني، كيف العاده كنموت عليكم انا في امان الله.